برنامج تأصيل نقتفي أثر الدليل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على رسول الله. أما بعد، فندخل الآن في التفصيل في العلمين الأول والثاني، وهما النحو والصرف. سنعرف الآن الفرق بين النحو والصرف. سوف أسألكم وستجيبون إن شاء الله. أعطيكم مسائل وتقولون هذه تدرس في النحو أو تدرس في علم الصرف. النحو ما هو؟ ما تعريفه؟ النحو يا شباب، اتركوا هذه لا تقرون، انتبهوا معي. النحو باختصار، سنرجع للمكتوب الآن، يعطيك القدرة على وضع الحركة الصحيحة في آخر الكلمة. في آخر الكلمة، يعني مثلا كلمة مكتب. النحو سيعطيك القدرة على وضع الحركة على أي الحروف؟ على الباء. تمام، على الباء. يعطيك القدرة، هل تقول مكتب، مكتبا، ولا مكتبن مثلا؟ واضح؟ لكن ليس له علاقة بالميم في كلمة مكتب، ولا الكاف، ولا التاء. لا، ليس له علاقة. هو له علاقة بأواخر الكلمات. طيب، أواخر الكلمات هذه هو يعطيك الحركة بناء على ماذا؟ بناء على مكانها من الإعراب، أو بناء على العوامل التي تدخل على الكلمة، تخليها مرفوعة ولا منصوبة ولا مجرورة. إذن هذه المصطلحات مرفوع، منصوب، مجرور، هذه نحوية، مصطلحات نحوية. الذي هو علم الإعراب، هو نفسه علم الإعراب. إذن النحو هو علم يعرف به. انتبهوا معي، علم يعرف به. ترى خلصنا احنا. احنا كنا نبي شاحن، وصار الشاحن جهازي. جزاك الله خير. بس نتأكد بس قبل ما تروح اصبر شاء الرحمن. لا خلاص خلاص جزاك الله. وين راحت هذه؟ أيوة، النحو علم يعرف به أحوال إيش؟ أواخر الكلمات. أواخر الكلمات من حيث البناء والإعراب، يعني هل هي مبنية ولا معربة؟ والبناء والإعراب هذه من القضايا التي تدرس في النحو. اسم مبني واسم معرب، فعل مبني وفعل معرب. هذا هو مكتوب. علم يعرف به. خلاص انتهينا من الإملاء. الآن اكتبوا اللي موجود على السبورة. علم يعرف به أحوال أواخر الكلمات من جهة البناء والإعراب. متى؟ حال تركيبها في الجملة، إذا كانت داخل جملة. شو معنى البناء؟ يعني البناء أن الاسم يكون على صورة واحدة. سأعطيك مثالين. انتبه، أنت سألت لازم تفهم الجواب. لما أقول جاء الرجال، وش حركة اللام؟ ضمة، لأنه فاعل. أكرمت الرجال، فتحة لأنه منصوب، لأنه مفعول به. سلمت على الرجال، مجرور.
هذا يسمى معرب. كلمة الرجال الآن يسمى اسم معرب. ليش معرب؟ لأنه آخره تغير. طيب سبب التغير تغير مكانه في الإعراب. صورة ثانية للمقارنة، جاء هؤلاء، ايش حركة الهمزة؟ كسر. أكرمت هؤلاء، كسر. سلمت على هؤلاء، كسر. مع أن المكان موقع الإعراب تغير مثل الرجال. هذا اللي ما يتغير آخره، يثبت آخره على حركة واحدة، يسمى نحويا مبني. كأنه بني على هالصورة خلاص وثبت، يبس على يعني بني وثبت وتكون على هذه الصورة. كلمة الرجال تسمى نحويا ايش؟ معرب. إذا ما المعرب؟ المعرب هو اللي يتغير آخره، المبني هو الذي لا يتغير آخره. طيب أيهما أسهل وأريح؟ المعرب ولا المبني؟ مبني. ليش؟ لأنه في كل المواضع في أي مكان في الجملة دائما ثابت على بناء واحد. بناء واحد. لكن المعرب هو اللي يقطع الظهر ويبلشنا وخلينا نتردد ويقول رجال رجالا رجالي. طيب مسلمون مسلمين، رجلان رجلين، هذا كله معرب. ليش؟ لأنه يتغير آخره. واضح؟ هذا النحو. المعرب والمبني كله نحو، كله نحو. المعرب والمبني كله نحو. يعني المعرب والمبني شيئان داخل النحو. طيب التغير هذا اللي يصير علم يعرف به أحوال أواخر الكلمات، هل تتغير ولا ما تتغير؟ التغير هذا ليس في الحركات فقط، وإنما حتى في الحروف. مثل ما قلت لكم قبل قليل، مسلمون مسلمين. مثلا مثلا ترسل لصاحبك رسالة تقول يا أبا محمد ولا يا أبو محمد ولا أبي محمد. هذا معرب ولا مبني؟ معرب لأنه تغير. لكن التغير هذا حركة ولا حرف؟ حرف. يعني تقول أبو بالواو ولا أبا بالألف ولا أبي بالياء. هذا كله نحو، سواء كان التغير حركات أو تغير حروف. لكن مكان التغير من الكلمة وين؟ في الآخر. كيف يعرف؟ كيف يعني أنا كيف أعرف أبا أو أبو؟ هذا النحو. يعني ما نقدر احنا نشرح الآن متى يكون منصوبا ومتى يكون مرفوعا، لكن المقصد من الكلمة من الدرس هذا أننا نفهم النحو. إذا قيل نحو ما معناه وما الذي ندرس فيه، والصرف الذي سيأتي الآن ما معناه. إذا الآن نثبت أن النحو هو دراسة إيش؟ أواخر الكلمات. إذا كان معرب يعني متغير، وش التغيرات اللي تحصل ومتى تحدث التغيرات. إذا كان مبني نعرف حالته أو موضعه أو محله من الأمر. طيب الصرف ما هو؟ الصرف يا شباب باختصار، لا تكتبوا، انتبهوا معي سأعطيكم وقتا للكتابة. الصرف هو يدرس الكلمة كاملة. يدرس الكلمة كاملة. يعني مثلا مكتب، المثال السابق كلمة مكتب، الصرف سيدرس الميم والكاف والتاء. هل تقول مكتب ولا مكتب؟ هل تقول معرض ولا معرض؟ هل تقول مثلا مطلع ولا مطلع؟ هذا ما دون الأخير، صح؟ ما دون الأخير. اسم الفاعل من جلس ما هو؟ لا، مجلس اسم مكان جلوس، جالس. طيب اسم الفاعل من نظر، ناظر. انتبهوا،
ترى نظر وجلس وكتب كم حرف؟ 3. اسم الفاعل منها فاعل. كتب كاتب. قتل قاتل. نظر. طيب أكرم كم حرف؟ 4 حروف. اسم الفاعل اللي يفعل الشيء نسميه كارم؟ لا، نسميه مكرم. مكرم اسم فاعل. هذا ندرسه وين؟ نحو ولا صرف؟ هذا صرف. ليش؟ لأنه ليس له علاقة بالإعراب، ليس له علاقة بحركة آخر الكلمة، هو له علاقة بتكوين الكلمة كلها، يعني نقلها من حال إلى حال أخرى. إذن الصرف هو علم يعرف به أحكام بنية الكلمة، بناء الكلمة، كيف أنت تبني الكلمة من أولها إلى آخرها. هل هي أصلية ولا زائدة حروف؟ هل هي صحيحة ولا معتلة؟ يعني حروف مثلا حروف أكرم، حروف أكرم، انتبهوا معي، حروف أكرم صحيحة ولا زائدة؟ ولا فيها صحيح وفيها زائد؟ فيها صحيح وفيها زائد. الصحيح هي ماذا؟ الكاف والراء والميم، والزائد الهمزة. الهمزة دي في الأول. همزة لا، الألف ما تجي في الأول نهائيا. همزة وصل ولا همزة قطع؟ الألف ما تجي في أول كلمة أبدا. إيه انتبهوا، ترى هذه فيها يعني خطأ سائد سببه التعليم عندنا، واحفظوا عني هذا الكلام. انتبهوا، الحين بالمدارس اللي دخلنا أولى ابتدائي ولا التمهيدي ولا الروضة ولا يقولون لنا حروف الهجاء كم؟ 28. أول حرف ما هو؟ ألف، ومثاله أسد أرنب، صح؟ ألف أرنب، يجري يلعب، يأكل جزرا كي لا يتعب. ألف أرنب هذا غير صحيح. ألف أرنب غير صحيح. أرنب أول حرف منها همزة. إذا وين الألف؟ الألف لازم تصير في وسط الكلمة أو آخرها وقبلها فتحة، لازم. خالد لا، سأل همزة. بجيك الحين سأل. خالد. سماء بالأخيرة اللي قبلها الألف. دنيا ألف، هذه ألف. الألف ما تجي في الأول نهائيا لأنها هي ساكنة وقبلها فتحة، ما يمكن أن تبدأ بسكون. إذا الحرف اللي يصير في أول الكلام يصير إيش؟ همزة. بناء على هذا كم حروف الهجاء؟ 29 لأنه فيه همزة وفيه ألف. هم دمجوا بين الألف والهمزة، ما يدرسوننا الهمزة، هم يدرسوننا الألف، يعطوننا مثال الهمزة، أسد وأرنب، صح؟ يعني كل كلمة تبدأ أحمد همزة. استقامة خطأ بس تكون قديم وإحنا إيه، استقامة همزة الأول طبعا. إيه، انطلق همزة ولا ألف؟ أي كلمة في أول الكلام، أي حرف هذا مرسوم كذا على شكل الألف ليس ألفا، هذا همزة. الألف لا تكون في أول الكلام. إذا حروف الهجاء كم؟ 29. هي الهمزة، لا مثالها الهمزة أسد أرنب، صح؟ طيب، والباء والتاء والثالث تعرفونها. طيب، ثم في الأخير كاف لام ميم نون هاء واو ياء، ألف واو ياء. ألف واو ياء. ألف مثل إيش؟ صالح، دنيا. الواو وقف، يقول، ممكن الواو تجي في أول كلام. الياء مثل يد، يمم، يبيع، يشري، وهكذا. أيوة، عندنا سأل الحين. سأل ولا أسأله،
والفعل الثاني سال. سأل محمد والده. النداء اللي وسط الكلمة هذه سأل همزة ولا ألف؟ همزة. طيب مضارعها يسأل. سال الوادي ألف. مضارعها يسيل. إذن وش الفرق الآن بين سأل وسال؟ الأولى همزة والثانية أيوة، الأولى الحرف الأوسط همزة والثانية الحرف الأوسط ألف. تغير المعنى ولا لا؟ تغير المضارع ولا لا؟ إذن سأل هي نفسها سال؟ لا، هذه كلمة وهذه كلمة. الفرق بينهما أن سأل سين همزة لام، وسال سين ألف لا. هذه كلمة وهذه كلمة. الفرق بينهما في الحرف الأوسط همزة أو ألف. إذا الهمزة هي الألف؟ لا. أرنب ألف ولا همزة؟ واضح؟ طيب وش اللي دلنا على هذه؟ وش اللي وصلنا له؟ إيه أكرم. أكرم حروف أصلية ولا زائدة؟ زائدة وأصلية. فيها زائد وفيها أصلي. الزائد الهمزة. هذا اللي سؤال كانت العامة تسأل. صار لي فائدة. إيه بس الوقت أكرم الهمزة حرف زائد، والكاف والراء والميم حروف أصلية. أصلي وزائد نحو ولا صرف؟ صرف. أصلي وزائد صرف. طيب صحيح ومعتل؟ صرف. وقف حروف أصلية، حروف صحيحة ولا معتلة؟ وش الحروف العلة يا شباب؟ الألف والواو والياء. مي بالهمزة الألف والواو والياء. أكل حروفها صحيحة ولا معتلة؟ أكل كلها صحيحة. كلها صحيحة. طيب يا صاحب سأل. سأل فعل ماضي حروفه صحيحة ولا معتلة ولا فيه وفيه؟ سأل كلها. السين حرف صحيح والحرف الثاني الهمزة صحيحة ولا؟ طيب سال يس معتل ايش؟ الأوسط. تمام معتل الأوسط. وقف معتل الأول. دعا معتل الآخر. معتل الأول والوسط والأول والآخر تذكرون يكون درستموها أنتم ولا تدرسونها، يسمونها المثال والأجوف والناقص. نحو ولا صرف؟ صرف ليس نحو. تراكم أنتم تدرسون في المدارس المتوسط وستدرسون إن شاء الله في الثانوي نحو صرف مخلوط مع بعض، مبغوث مختلط وما تدرون أنتم هذا نحو ولا صرف. يدخل المعلم يقول اليوم عندنا مثلا الصحيح والمعتل. الصحيح والمعتل أنت حسبه نحو وهو صرف. يدخل الدرس الجاي يقول اليوم عندنا باب الفاعل، والفاعل مرفوع علامة رفعه الأصلية الضمة، وعلامة الرفع الفرعية هي الألف في المثنى والواو في جمع المذكر السالم والواو في الأسماء الخمسة. هذا نحو ولا صرف؟ نحو. ليش؟ لأنه مرتبط بإعراب، وإعراب وين مكانه؟ في الأخير. هذا نحو. أنت تدرس نحو وصرف ترى في فصل دراسي واحد تدرس صرف ونحو، ونحن نظنها كلها قواعد اللغة العربية، كلها لغتي الخالدة. طيب إذا عرفنا الآن ما الفرق بين النحو والصرف. يلا عطوني ما الفرق بينهما. أقصد النحو والصرف. أي فرق الآن ظهر لك من العلم؟ سم. النحو يختص بآخر الحرف، وأن الصرف يختص بالكلمة كاملة. ممتاز. يلا هذا واحد. النحو يعنى ببناء الجملة والتركيب، يعني ماشي. أعطوني غيره. أنا بعطيكم اللي أنا كاتب بعد شوي حتى ما أشوش عليكم. الفقرة اللي قالها زميلكم ممتاز. يقول النحو يختص يركز النظر على آخر الكلمة حتى يضع عليها الإعراب الصحيح، العلامة الإعرابية الصحيحة. الصرف يدرس الكلمة كاملة. ممتاز.
فرق آخر سم. نحن نتعلق بالإعراب. ممتاز. والصرف لا. وش يتعلق بإيش؟ تعلق بالصحيح والمعتل. أيوة الصحيح والمعتل وإيش؟ والزائد والأصلي. ما كملتنا. أيضا التغييرات التي تحصل على الكلمة، التغييرات التي تحدث في الكلمة، يعني مثلا نقل الكلمة من مفرد إلى جمع، نقل الكلمة من مفرد إلى جمع، هذا صرف ولا نحو؟ صرف. تحويلها من مفرد إلى مثنى أو جمع، هذا صرف. إعراب المثنى نحو. إعراب المثنى نحو، يعني اللي هو الجزء الأخير، هل تقول رجلان ولا رجلين بالألف ولا بالياء، هذا نحو. واضح؟ لكن التغيير الذي يحدث في الكلمة عند تحويلها من مفرد إلى مثنى. أعطيكم مثال الآن. تقول اشتريت سيارة سوداء. طيب ثنى الجملة هذه، تقول اشتريت سيارتين سوداء وغير سوداوين سوداتين سوداواتين سوداتين. اللي يعطيني الجواب نحو ولا صرف؟ صرف. لا صرف. الصرف آن ولا أين؟ ألف ولا ياء؟ ما لكن ما قبلها صرف. صرف ما قبل علامة الإعراب هذا صرف. سوداء وش مثناها؟ سوداء وحمراء وصفراء وحسناء وهيفاء. سوداء وين؟ الهمزة تقلب واو. الهمزة تقلب واو. قلب الهمزة واو هذا ما له علاقة بالإعراب، له علاقة بنقل الكلمة من مفرد إلى مثنى. ماشي؟ تقول امرأة حسناء ونساء حسناوات. حسناوات. وش صار على الكلمة حسناء؟ الهمزة في حسناء قلبت واو. قلب الهمزة واو. نحو ولا صرف؟ صرف. النحو وين في حسناوات؟ على التاء. النحو يقول لك أنا شغلي أعلمك أنك تقول حسناوات أو حسناوات، ما تقول حسناواتن، لأن جمع مؤنث سالم ينصب بالكسرة. هذا النحو في التاء فقط، ما قبل التاء هذا صرف. إذا هذه التغييرات التي تحدث. أيضا تصغير الكلمة، اشتقاق الكلمة، تحويل الفعل مثل ما قلت قبل قليل إلى اسم فاعل، مثل جلس جالس، ضرب ضارب. اسم مفعول مثل مضروب مسروق مأخوذ. صفة مشبهة مثل عليم حذر حسن، صفات مشبهة. صيغة مبالغة فعال غفار ستير. اسم مكان، اسم زمان، اسم آلة، مفتاح منقاش محراث مضراب اللي تضرب فيها، الآلة التي تضرب فيها تسمى مضراب، هذا اسم آلة يسمى. هذه كلها أين نتعلمها؟ في الصرف وليس في النحو. هذه تسمى اشتقاقات، تحويل الكلمة إلى مجموعة مشتقات، هذا علم الصرف. إذن الفرق الأول الآن، الفرق الأول بين النحو والصرف اللي قال زميلكم. النحو في الإعراب اللي هو آخر الكلمة، والصرف في الكلمة كلها. تمام؟ طيب فرق ثاني، فرق ثاني بين النحو والصرف. نعم. يختص في النحو يختلف عن يختص في الصرف. عجيب والله. هذه طيب وش اللي يختص النحو واللي يختص الصرف؟ النحو يختص في إعراب الكلمة، يعني الإعراب حقها. أيوة. والصرف؟ والصرف يختص في الاعتلال والصحة، التغييرات اللي تحت في. طيب ماشي، هذا شرح لكلام زميلك. الكلام زميلك متن وأنت شرحت كلامه، هذا صحيح. نعم.
النحو في العلامات الإعراب، والصرف في الكلمات. ممتاز. إذا النحو في الإعراب والصرف في الكلمات. طيب النحو متى يظهر أثره؟ متى نقول محمدون ولا محمدان ولا محمدين؟ بناء على مكانها في الجملة. لازم أعرف أنا، يعني لو جاك واحد مثلا قال يا أخي، مثل بعض الطلاب يرسل ولا يتصل يقول يا شيخ وش إعراب المسلمون؟ تقدر تعطيه جواب؟ لا. وش تقول له؟ تقول هات الجملة. يمكن تصير المسلمون صحيح، يمكن تصير المسلمين صحيح. هات الجملة، عطني التركيب، يسمى تركيب الكلام. عطني الجملة عشان أنا أعلمك هل هي مسلمون ولا مسلمين. هذا النحو ما يتبين إلا إذا كان في وسط الجملة أثناء التركيب. الصرف مو بلازم جملة، الصرف كلمة. يعني يقول لك مثلا سلم، سلم، وش اسم الفاعل منها؟ سالم. ما حطيتها لك في جملة، كلمة. أسلم رباعي، وش اسم الفاعل منها؟ مسلم. أنا ما وضعتها لك في جملة، لكن سأقول لك ما إعراب مسلم. هل تستطيع أن تجيب؟ لا. ما إعراب مسلم؟ تركيب كلمة ما هو؟ تقول عطني الجملة، عطني التركيب حتى أخبرك. واضح؟ طيب إذن هذا الفرق الأول. النحو يعنى ببناء الجملة والتركيب، والصرف يعنى ببناء إيش؟ الكلمة المفردة. هذا الأول. الثاني اللي قال زميلكم أنه يركز النحو عنايته وين؟ أواخر الكلمات، ليبين علامة الإعراب. طيب الصرف يغطي تركيز الصرف الكلمة كاملة، كل حروف الكلمة. الثالث لموقع الكلمة من الجملة أثر في تغير حكمها، موقعها له أثر في التغير. فهمتوا هذه؟ ولا تكتبون الآن بعدين أشرح لكم بسرعة. لموقع الكلمة من الجملة أثر في تغير حكمها نحويا. واو، هذه 5 دقائق. أما الصرف فليس لموقع الكلمة من الجملة أثر في تغير بنائها. يعني إذا وضعت الكلمة في جملة تتغير نحويا ولا صرفيا؟ نحويا. يعني مثلا نقلت كلمة محمد من كونها في الأول محمد كريم إلى كونها بعد حرف جر سلمت على محمد، تغيرت نحويا ولا صرفيا؟ نحويا. لكن محمد ومحمد هذه من الناحية الصرفية ما تغيرت. واضح؟ محمد في الأول ولا بعد حرف الجر هي صورتها الصرفية واحدة، لكن صورتها النحوية تغيرت. طيب تاريخ النحو بسرعة. تاريخ النحو لا تكتبوا تابعوا معي. أنا بسرد الآن بستعجل لأنه الوقت أوشك. النحو والصرف قبل الإسلام وفي العصر الأول من الإسلام، يعني إلى زمن علي بن أبي طالب، ما كان فيه علم اسمه نحو وصرف. لماذا؟ لأن الناس كانوا يتكلمون سليقتهم اللغوية صحيحة، ما يحتاج يدرس مبتدأ وخبر وفاعل ومفعول وضمة وفتحة وكسرة وممنوع من الصرف ومنادى، ما يتكلم بشكل تلقائي. متى إذا كانت بداية ظهور النحو؟ في زمن علي بن أبي طالب بدأت البذرة الأولى للنحو. البذرة الأولى في النحو في خلافة علي بن أبي طالب. خلافة علي بن أبي طالب تاريخيا متى يا شباب؟ من 35 إلى 40، 5 سنوات. ال5 سنوات هذه خلالها بدأت الحاجة للنحو. ليش بدأ النحو؟ ما الأسباب الداعية لظهور النحو؟ تفضل. كثرة الخطأ واللحن بسبب كثرة العجم، كذا يعني العجم اختلطوا بالمسلمين وفيهم هم مسلمون، يعني هم أسلموا ولسانهم مو بعربي،
واختلطوا بالمسلمين خاصة بالعراق والشام أطراف الدولة. اختلطوا بالعرب. العرب لغتهم بدأ فيها الخطأ، والعجم يتعلمون اللغة فيخطئون لأن من لغتهم الأصلية، فصار في حاجة لظهور علم يضبط الكلام الناس من الناحية الصرفية ومن الناحية النحوية، يعني الاشتقاق والتغيير في الكلمات، وأيضا في إعراب أواخر الكلمات. وأيضا من الأسباب غير كثرة اللحن وشيوع اللحن، واللحن هنا ترى معناها الخطأ، فلان يلحن في كلامه يعني يخطئ، مو بيلحن يعني يترنم ولا ينشد ولا يغني، ولا اللحن هذا الدندنة يعني، لا، اللحن معناه الخطأ وتغيير الإعراب، تغيير الكلام. طيب وين كانت البداية؟ أين كانت البداية؟ حين عرفنا احنا الزمن، انطلاقة الزمن في آخر خلافة علي بن أبي طالب. طيب وين كانت؟ في العراق وين بالضبط؟ البصرة. البصرة أول ما بدأ النحو بدأ في البصرة، وظهر الجيل الأول من العلماء، علماء النحو والصرف، ثم ظهر الجيل الثاني من العلماء النحو والصرف في البصرة، ثم ظهر الجيل الثالث من علماء النحو، والجيل الثالث هذولا فيهم سيبويه. إذا سيبويه قبله جيلان، هو في الجيل الثالث، هو أحد أفراد الجيل الثالث، قبله شيوخه، لأنه هو ما جاب العلم كذا وحي من الله نزل عليه العلم، هو كذا متعلم على علماء هم الجيل الثاني، شيوخ سيبويه، وشيوخ سيبويه تحتهم أيضا قبلهم يعني شيوخ سيبويه. لكن سيبويه هو الذي برز وظهر واشتهر وألف كتاب إلى الآن موجود عندنا اسمه الكتاب. كتاب سيبويه هو أول وأقدم كتاب يصل ويبقى موجود. في كتب قبله بس ما وصلت، راحت الله يخلف، ما أدري وين راحت، فقدت. لكن كتاب سيبويه كتب الله له البقاء إلى يومنا هذا، والآن يدرس في الكليات، ويدرس عندنا في كلية اللغة في الدراسات العليا. عصر سيبويه اللي هو الجيل رقم ايش؟ 3 طلع نحو في مدينة ثانية هي مدينة الكوفة. إذا أيهما أقدم؟ البصرة. بكم جيل؟ بجيلين. لا، جيلين. والجيل الثالث هو تزامن مع الثالث. الجيل الأول من الكوفيين مزامن معاصر للجيل الثالث من البصريين، ولذلك يقولون أن رأي البصريين في النحو أقوى من رأي الكوفيين، لأنه أقدم وأعمق يعني. فظهرت مدرسة البصرة، ثم بعد ذلك ظهرت مدرسة الكوفة، وصار بين المدرستين يعني خلاف وتنافس ومحاولة يعني إظهار الرأي والانتصار في الخلاف بين البصريين والكوفيين. الطبقة الأولى من البصريين فيهم مثل أبو عمرو بن العلاء اللي تدرسون الآن أنتم على أنه أحد القراء السبعة، أبو عمرو بن العلاء. الجيل الثاني الخليل بن أحمد الفراهيدي، شيخ سيبويه. الخليل بن أحمد الفراهيدي، يونس بن حبيب، عيسى بن عمر، أبو الخطاب، الأخفش الكبير. الجيل الثالث من العلماء على رأسهم من البصريين سيبويه. طيب الجيل الأول من الكوفيين فيه الكسائي، والكسائي وسيبويه في زمن واحد، لكنهما كانا مختلفين في الآراء والاختيارات والمذاهب. الكسائي
كوفي، وسيبويه بصري. بصري. واجتمع البصريون والكوفيون في مدينة أنشئت بعد ذلك هي بغداد. أنشأها من؟ جعفر المنصور. متى؟ هو تولى 138 إلى 151. إلى 151 كذا، إيه يعني حوالي 13 سنة. أبو جعفر 20 سنة 148 إلى 148 وتولى 158 إلى 158. طيب من 138 إلى 158 خلال المدة هذه بنى أبو جعفر المنصور مدينة بغداد اللي موجودة الآن، ما كانت موجودة قبل. والنحو والصرف قبل بغداد في وين؟ في الكوفة والبصرة. لما أسس أبو جعفر المنصور بغداد وخططها وهندسها وبناها أو أمر بتخطيطها وهندستها وبنائها، أراد لها أن تكون هي عاصمة الدنيا في ذلك الوقت، عاصمة العالم. فأسسها هندسيا بهندسة بطريقة حديثة، وأوجد فيها دورا للعلم، مكتبات، ودعا العلماء إلى الحضور فيها وشجع على طلب العلم فيها، وأوجد دور العلم والنسخ والكتابة وحفز، وبدأ يقرب العلماء ويشجعهم. فاجتمع النحويون البصريون والكوفيون وين؟ في بغداد. فهذا الالتقاء بين البصريين والكوفيين في بغداد أوجد جيل من الطلبة يسمون البغداديين. البغداديين أخذوا العلم عن البصريين وعن الكوفيين، فصاروا يرجحون، يعني مو بصري صرف تعصب للبصريين، ولا كوفي صرف تعصب للكوفيين، لا، مرة يأخذ رأي البصريين وفي مسألة ثانية يأخذ رأي الكوفيين. فأوجد مدرسة تسمى المدرسة البغدادية. طيب من المؤسس الحقيقي لعلم النحو والصرف؟ لا سموه الجيل الثالث. لا، علي رضي الله عنه وارضاه رجل حكم وخلافه وكان مشهور بس بوقت علي بن ابي طالب. لا خليل الجيل الثاني في قبل الخليل تحت. نعم أبو الأسود الدؤلي. أبو الأسود الدؤلي هو اللي أسس علم النحو، هو اللي بدأ فيه طبعا، ما أسسه وانتهى منه، لكن هو الذي بدأ بتأسيسه بتوجيه من علي بن أبي طالب، توجيه وأمر وهذه لها قصة يعني طويلة. المدارس النحوية إذن أول ما ظهرت المدرسة البصرية، ثم المدرسة الكوفية، ثم المدرسة البغدادية، ثم بعد ذلك بدأ ينتشر النحو، وصار في علماء في مصر، علماء في الشام، وعلماء في المغرب والأندلس. فبدأ هؤلاء العلماء يحاولون يطلعون يعني أنهم مختلفين عن العراقيين. العراقيين المقصود بها بصرة وكوفة وبغداد كلها العراق. فحاولوا أنهم يعني يوجدون آراء واختيارات، فظهر ما يسمى، طبعا هو ليس مدارس لكن يسمى تجوزا مدارس في الأندلس والمغرب وفي مصر والشام. طيب بقي بس عندنا حتى يعني نعلم الحديث عن أصول النحو ومصادره، القرآن الكريم وكلام العرب والحديث النبوي، القياس، أصول النحو القياس العقلي، يعني مو كله نقل، مو كله نصوص منقولة، وإنما قياس عقلي، حمل غير المنقول على المنقول. الإجماع يعني هذا أجمع الفقهاء، أنتم تقولون يعني في الشرع في الفقه يقولون أجمع الفقهاء، في النحو والصرف يقولون أجمع النحويون على أن كذا، هذا دليل. طيب كيف نتعلم النحو؟ في عناصر مهمة، لازم نتعلم النحو عن طريق كتاب، عن طريق معلم يعلم صح، فهمنا صح، وبيسرد علينا ويمشي وما ادري ايش يقول ولا يعرف يشرح، ولا كما هو واقع في بعض المدارس
المعلم سبب المشكلة، ثم الفهم والحفظ، وليس الحفظ والفهم. لازم تفهم النحو. إذا كنت تريد أن تنتفع من النحو افهم، لا تحفظ إلا إذا فهمت. إذا ما فهمت وقف واطلب الفهم. أكثر الطلاب الآن، وأنا أدرس الآن في الشريعة مستويات عالية، بعضهم يتخرج من الشريعة معتمد على الحفظ. تقول له عرف الفاعل، بسم الله الرحمن الرحيم، يلا جاك الفرج. ما دام عرف الفاعل هو اسم مرفوع طيب وش معناها؟ طيب طلع الفاعل من الجملة هذه، الجملة التي أمامك، وين الفاعل فيها؟ طيب إعراب الفاعل ما أدري. طيب الحالات، الحالة الأولى والثانية والثالثة، أبشر. الحالة الأولى كذا، الحالة الثانية الحالة الثالثة، الحالة الرابعة قال الشاعر. طيب ما معناها؟ ما أدري. ما أدري، لا تسألني معنى، ما أدري. هل هذا ينتفع؟ يستفيد إن شاء الله. فأفهم، افهم. لن تحسن النحو والصرف إلا إذا فهمت. وش تنصح عشان هو على الطالب يفهم؟ لابد من مدرس؟ إيه، لازم معلم ويفكك له الكلام ويسأله هو، يقول تعال وقف أنا ما فهمت هذه. كيف حصل هذا؟ لا تتجاوز موضع من مواضع النحو إلا إذا فهمت. حرك مخك. النحو يريد عقل ومخ، لأنه هو عبارة عن أقيسة، يعني مثل المعادلات الرياضية. إذا ضبطت المعادلة ضبطت كل الأمثلة والنماذج اللي بعدها، كل النصوص اللي بعدها تضبط. ما ضبطت المعادلة، هذا القانون اللي يسمونه قانون رياضيا، إذا ما ضبطت القانون لخبط من أول جملة، وإن كنت تحفظ القانون حفظا عن ظهر قلب. ثم التدريب التطبيق، والعنصر الأخير هو إيش؟ الصبر، ثم الصبر، ثم الصبر، إلى أن تبلغ غايتك. وأكثر طلاب العلم الآن يتحمس، يقول والله بتعلم النحو هذا مهم، وأنا شخصيتي العلمية لازم أبنيها وأكملها نحويا وصرفيا، عندي نقص، والنحو مفيد ويساعدني على كذا ويفهمني، وأستحي إني أخطي، ولازم أتعلم النحو. ثم يتحمس ويبدأ يتعلم النحو أسبوع، أسبوعين، 3 أسابيع، شهر، بعدين يقول المسألة طويلة يا رجال، النحو له أهله وله عقوله، أنا عقلي مو بعد النحو، أنا عقلي تفسير، حديث، علوم، فيزياء، رياضيات، مو عقلي نحو. هذا غير صحيح. عقلك أنت وعقل فلان وعقل فلان، عقلك كلها ممكن تكون نحوية، ممكن تكون فيزيائية، ممكن تكون تفسيرية، ممكن تكون حديثية، ممكن. لكن اتخذ الأدوات والوسائل، ومنها الصبر. لا تمل، يعني لا تضجر، تهود، تدور وترجع بسرعة. لا، أصبر وكمل، تجد أثر ذلك. انتهى الوقت وبقي عندي تطبيقات صرفية وتطبيقات نحوية. هذه أرجو إذا كان البرنامج يعني يسمح للقاء قادم نخصصه للتطبيقات النحوية والصرفية والإجابة عن الأسئلة، لأن الوقت انتهى وأنا محتاج مثلكم أني أمشي وأصلي قدام، لأني مرتبط بمناسبة خارج مدينة الرياض. أسأل الله سبحانه وتعالى في هذه العشية المباركة، هذا الزمن المبارك، وفي هذا المكان الطيب المبارك، أن يعلمنا ما ينفعنا، وأن ينفعنا بما علمنا، وأن يجزينا جميعا أنا وإياكم خيرا كثيرا على وجودنا هنا وصبرنا وتحملنا، وأن يعلمنا العلم النافع ويرزقنا الرزق الطيب الواسع، ويعيننا على العمل الصالح، وأن يثبتنا على الخير، ويجعل هذا الحضور وهذا الكلام وهذا الفهم وهذا التفاعل منكم في موازين حسناتنا جميعا، ومثقلا لموازيننا ورافعا لدرجاتنا. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.